تخيلوا إذا البنت والشب بدلوا أدوار، والبنت بدها تطلب إيد الشب. يلا كن ريحتونا، مو هيك يا هيوش؟ والله ما أصلا كل شلتك شافوا قديشك عم بتعذبيني. لا تسمعوا له، حطوا رابط هذا الفيديو على واتساب وانشروه واشتركوا بقناة هيوش لعيونا. لا تقلي هيوش. هلا صرت عند الجماعة. ايه والله لك سوسو، خلص بدنا نخطب ونأمن على حالنا، بعدين الشب آدمي وابن ناس. يلا ادعي لي. مرحبا خالي، اهلا وسهلا. تفضلي. يسلموا ايديك. ايه خالي، كيفك؟ كيف الجميع؟ شكرا حبيبي. كيفو عمي ابو عصام؟ الحمد لله كلهم بخير، بيسلموا. الله يسلمك. عن اذنكم. اذنك معك. شو؟ اي قبرني الخجلان يا عصامو. ايه خالي. تفضلي حبيبتي. هلأ من الآخر، أنا يا خالي بنت عملية، بحب أجي من الآخر وشوري من راسي. وأنا يا خالتي هالشب عاجبني كتير ومو حابة روحه من إيدي. بقى شو قلتي؟ أنا طالبة القرب من هالوردة عصام. إن شاء الله ما بيحصل إلا اللي فيه خير. خالي أنا جاهزة، شغلي مستقر والبيت جاهز، بس باقي يفرشوا على ذوق ذوقه. بدي كمل نص ديني مع ابن الحلال. ولي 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 رح اتجوز، واخيرا اجتني احلى عروس طول عمري بحلم فيها. شو البدلة اللي رح البسها؟ شو رح اكتب على الفيسبوك؟ عروستي حبيبتي، وهي رح تقول للعالم قبل يتزوجني، ورح تعلن لكل العالم انها خطبتني. لك بدي طقطق رفقاتي الشباب العوانس. آخ. شو خالي؟ حقك تعرفي بالمقدم وبالمؤخر وبالجهاز ومجاميعه. مقدم، مؤخر، جهاز، ولي حبيبي عصام. خالي خلينا نحكي بنت لبنت. أنا عصامية، عندي بيت ملك وسيارتي الخاصة، وعندي الإمكانية إني أأمن له كل شيء وأعيشه أحلى عيشة. وبدنا العرس يكون كبير، بدي أعزم 600 شخص وزواجهم، وما تاكلي هم شي. أمانة خالي، أي مطالب خبروني. سؤال بس، يعني أنا بدي ألغي الفيسبوك وإنستغرام وسناب شات وهالحسابات؟ نعم، بدك تحاكي بنات؟ أكيد بدك تنسى العالم الافتراضي، بتركز لي هون فيني. وبعدين كيف بدك تلحق على شغل البيت والولاد؟ وانا ما بحب انك تيجي تقلي مرت رفيقي بتجيب له وانا ما بتجيبي لي. هي قصص المقارنات ما عندي اياها. وابدا ما بدي اسمع منك تقلي بدي اطلع احضر مباراة مع رفقاتي. انا لما ارجع من الشغل بعد يوم طويل تعبانة بدي حدا يكون مجهز لي الاكل. بقى خالي اسألوا عني وإن شاء الله ما بتكونوا إلا رضيانين. طلعاتي، مين عندي على الواتساب، لمين بعمل like على انستغرام، حقكن. هذا الوردة إلي، حصتي، ما حدا يفكر ياخده غيري. يلا سلام، أنا ناطرة اتصال، وهي وردة لأحلى وردة. مع السلامة. عصام شو بك؟ اثبت، ما حلو الشب هيك. وليه ما صدقت رجعت لطبيعتي، ما بطيقة. هيوش رح ضلني وراها لتحبني، ترقبوا.